السلام عليكم الاخوان. اليوم ان شاء الله بحول الله جبت لكم في هذا الفيديو هاد cache volant الاخوان. هذا ديال ال direction، كيتركب في ال direction هكا وكيتخيط. هذا ديال الخياط، يعني كيتخيط، حيت شحال من واحد اغلبية الناس كيسولوني عليه، سواء في اليوتيوب سواء في الفيسبوك في المواقع التواصل الاجتماعي كيسولوني عليه. كيقول لي اخويا واش كتبيع هذاك المزيان، واش كتبيع، واش عندك هذاك cache volant تاع السيارات. واليوم قلت نشارك معكم، هو راه موجود عندي، عندنا منين تا خدامين به، وما كنزعمش ندير عليه فيديو، كنقول من بعد ندير فيديو ونرميه في السميتو، نديرو فيه حتى هو شي ثمن زوين باش نبيعو لل client ان شاء الله بحول الله. كما شفتوا معايا كاين هاد الماركة راه ما كتطلقش ديك الكحوليه وما كتطلقش الريحة. ها انتم الاخوان كما كتشوفوا راه qualité اللهم بارك مزيانه، ها انتم، وما كيتقشرش هذا الاخوان، راه qualité حاجة مزيانه. راه كيكون هكا كيجي في هاد ال sachet بحال هكا كما كتشوفوا معايا، عفوا لا غريسيني كيجي بحال هكا، وفيه الخيط ديالو وفيه ليبره. بلاش نوريكم الخيط والليبره ديالو، ها هما كيجي هكا بالخيط ديالو وليبره، كلهم في sachet وحده كما كتشوفوا معايا. هذا راه كيتركب وكيتخيط، راه جبناه لكم اليوم ان شاء الله بحول الله، جبنا نقول لكم واحد الثمن زوين فيه ان شاء الله بحول الله. راه كاين هذا وكاين حتى هذا الاخر اللي كيتركب standard. هذا راه الاخوان راه ما كيتقشرش حتى هو، وما كيطلقش ديك الريحة وما كيلصقش، حيت كاين دابا الاغلبية نشرح لكم مزيان، كاين الاغلبية اللي تيركب هذا دوك standard وما غلطش، ماشي داك الغليظ العادي، هذا راه رقيق moyen وكيركب و qualité مزيان. راه فيه هاد ال marque، دابا نوريكم les marques اللي كاينين. هذا الاخوان كاين دابا الماركات اللي تتركبو كيضرب فيه شوية الشمس ولا بحال هكا، كتزم الطوموبيل كتسخن، الطوموبيل كتكون سخونة مع الجو كيولي تيلصق، كتولي تتشدو بحال هكا بيديك ال volant ولا ال direction، كتحيدي يديك كيولي تيتلصق يديك وكيولي تيتقشر، تيولي فيه ديك الكحوليه كتلصق لك في يديك. هذا لا، هذا garantie الاخوان 100%، ما كيطلقش ديك الكحوليه وما كيتقشرش. ها انتم الاخوان راه qualité، ها انتم. و les marques اللي عندنا فيه كاين standard بحال هكا، وكتكون فيها هاد اللعيبة نيكريه تتكون هنا وهنا وهنا. فوانا الكاميرا ما شاداش مزيان. ها انتم الاخوان كيكون فيها هاد اللعيبة كريه هنا وهنا وهنا، وكاين اللي فيه الاحمر وكاين اللي فيه الزرق. هادو هما اللي عندنا الاخوان بزاف، ضروري في هاد اللعيبة هاد الزواقه، كاين اللي فيه هكا وكاين اللي فيه نقيطات. كما قلت لكم هاد الزواقه ضرورية. نوريكم واحد les marques اخرى، ها هي شفتها كيف تكون فيها هاد اللعيبة حمراء هكا. هذا راه qualité مزيانه، راه ماشي العادي. كاين هذا وفي الزرق وفي الحمر وفي ال gris. كما قلت لكم كاين هذا اللي تتخيط، الا بغيتي تخيطو راه كيجي حتى هو في الطوموبيل مزيان، وكاين اللي ما فيه ما يخيط كيدير هذاك الاخر كيتركب standard direct، كديرو كتركبو كتمشي صافي، كتمشي كتحرك. هذا كتخيطو راه تعطيو معاه الخيط ليبره كما قلت لكم، والخيط ليبره والخيط عفوا. كما قلت لكم راه جبنا لكم واحد الثمن فيه زوين، كاين اللي تيبيعو ب 70 درهم، كاين اللي تيبيعو ب 80 درهم. هذا الاخوان نبيعو ب 50 درهم ان شاء الله بحول الله، الثمن ديالو هو 50 درهم. اللي بغاة واللي خصو مرحبا به، يتواصل معنا نصيفطوه ليه، لا هو ولا هذاك الاخر، راه 50 درهم 50 درهم بحال بحال. وراه qualité، الا كنت نقول لكم qualité راه يعني qualité، راه تركبوا وتشكرني عليه. ها انتم انا ما نقول لكم لا 70 درهم لا 80 لا والو، 50 درهم كلشي يركب هذا ال cache نتاع ال volant الاخوان نتاع ال direction. وهذا راه عندي فيه غير لون واحد، تيكون كحل بحال هكا وفيه خيط كحل، كان اللي تيكون فيه خيط زرق وداكشي، ولكن عندي حاليا غير هذا standard. كما قلت لكم كان هذا هو الفيديو الاخوان، الا خصاتو شي حاجة يتواصل معنا، راه النمرة نخليها لكم في الفيديو، نصيفطوا ليه في مكان توصلوا الامانة ديالته باذن الله تعالى. ما تنساوش الاخوان تبارطاجيو الفيديو وتشتركوا في القناة، اللي مازال ما مشترك يتشترك، وشي like شي j'aime وشي commentaire يكون زوين تزيدو تشجعونا الاخوان، نزيدو لقدام باذن الله تعالى، ونعطيكم فيديوهات اخرى للاستفادة، ونزيدكم بروموسيونات واعرين مزيانين باش كلشي يستافد ان شاء الله بحول الله. كان هذا هو الفيديو الاخوان، السلام عليكم.